بعد ما شفنا لي سيلول نتاع لو تيسيو كونجونكتيف وشفنا لا ماتريس اكسترا سيلولار، درك نشوفوا لي فيبر. عندنا 3 تيب تاع لي فيبر. عندنا لي فيبر دو كولاجين، لي فيبر الاستيك ولي فيبر ريتيكولار ولا لي فيبر دو ريتيكولين. نبداو بلي فيبر دو كولاجين. سون دي فيبر دو بروتيين، يعني هي الياف بروتينيه. elles sont appelées également fibres blanches. نقدروا نعيطوا لهم ثاني الياف بيضاء. constitué d'un protéine extrêmement robuste. يتكونوا من بروتين قوي. protéine extrêmement robuste, donc protéine قوي. confère au tissu conjonctif une résistance à l'attraction. يوفر للنسيج الدم une résistance à l'attraction. قوة الشد. Elle confère au tissu conjonctif une grande résistance mécanique. يعني هاد les fibres de collagène راح توفر للنسيج الدم مقاومة ميكانيكية. Ces fibres formées par les fibroblastes se forment de portions de tropacolagen qui vont s'assembler pour former la fibre. يعني درك les fibres هادو ces fibres formées par les fibroblastes. هاد les fibres راح تتشكل من الخلايا الليفية. les fibroblastes اللي كنا شفناهم من قبل. se forme de portions de tropacolagen على شكل قطع من التروباكولاجين اللي راح تعاود تتجمع باش تعطي لنا الفيبر. درك هذاك الفيبر ولا الليف هذاك ماهوش راح يتشكل ديريكت من الخليه، وانما الخليه راح تعطي لنا قطع من تروباكولاجين. وتروباكولاجين هادوك يخرجوا قطع صغار يعاودوا يتشكلوا هما مع بعضهم، يتجمعوا مع بعضهم باش يعطوا لنا الفيبر تاعنا. نو اناستوموزي. هاد الالياف ما تكونش متفرعه، ليست متفرعة. Elles sont souvent organisées en faisceaux. يعني راح تكون منظمة في حزم، منظمة في دي فيسو. très solide et peu extensible، يعني قوية جدا وغير قابلة للتمدد. درك هاد اللي فيبر راح تكون مجموعة في حزم وراح تكون قوية وما تقدرش تتمدد. ثاني نوع عندنا فيبر élastique ولا نقولوا لهم ثاني لي فيبر élastin. appelés quelquefois fibres jaunes. نعيطوا لهم ساعات les fibres jaunes يعني الألياف الصفراء. علاش؟ à cause de leur couleur est constituée par une protéine fibreuse. بسبب لونهم الناتج على بروتين ليفي. وشنو هو هذا البروتين الليفي ولا هذا البروتين فيبروز؟ هو l'élastin qui donne à la peau son aspect élastique. هو l'élastin اللي راح يمد للبشرة المظهر نتاعها المرن. درك نعيطوا لهم الياف صفراء بسبب لونها الناتج على بروتين ليفي اللي هو ليلاستين اللي راح يعطي للبشره مظهرها المرن. Ces fibres sont étirables du double de leur longueur. يعني هاد لي فيبر هادي قابله للمط بمقدار ضعف طولها. درك هي يكون عندها طول معين، لو كان حنايا نمددوها راح تعود بالضعف نتاع هذاك الطول. Lorsque la tension est relâchée, elles reviennent à leur longueur initiale. يعني كي تنقص الشد هذاك تعاود ترجع للطول نتاعها الابتدائي. درك حنايا كي نشدوها تعود بمقدار ضعف طولها، كي نعاودو نطلقوها تعاود ترجع للطول نتاعها الابتدائي، يعني كما يصرى للغوصة. elles sont ramifiées يعني متفرعة et d'un diamètre voisin de 2 micromètres يقارب 2 ميكرومتر. les fibres élastiques confèrent une élasticité au tissu. يعني الألياف الإلاستيكية هذه توفر مرونة للنسيج. نروحو لثالث وآخر نوع من لي فيبر هما لي فيبر ريتيكولين. دونك comme les fibres de collagène, elles sont constituées par des molécules de tropacolagen. يعني هاد لي فيبر ريتيكولين هادو كيما الالياف نتاع الكولاجين راح تكون متكونه من قطع من تروباكولاجين. درك يتكونوا لنا قطع تاع تروباكولاجين ومن بعد يعاودوا يتشكلوا مع بعضهم باش يديروا لنا الفيبر. elles sont formées par la réticuline، مشكله من الريتيكولين. لا ريتيكولين هذه عباره على بروتين، يعني متشكله من بروتين اسمه لا ريتيكولين. elles sont de très faible consistance، عندهم مقاومه ضعيفه. elles sont très anastomosées، متفرعه جدا. et leur disposition forme des réticulums، يعني التموضع نتاعهم يشكل لي شبكه. اذا عجبتكم الفيديو ما تنساوش اشتراك الجام وشاركوني ارائكم في التعليقات وبارطاجيو الفيديو باش يستفادوا صحابكم.